اقسم بالله، اقسم بالله، اقسم بالله غير عيب ك citoyen algérien نسمعوه ce genre de choses et aucune réaction de l'autorité. والله غير c'est عيب. وليت نحشم قدام certains، وليت نحشم لان نشوفوا هاد ماشي غير علي مالك. واش بزاف. قال دوك بزاف. وكنا هنايا سي علي مالك قال لك كاين quelques matchs هكذا باش ما نخرجش من قال نسبه قليله. نسبه قليله. نسبة مئوية، لأنه التقدير تاعو تقدر تكون النسبة معليش، المئوية 90%. كما يشوفها هو. c'est ولي 10% ما pourcentage. كانش. قال لك قليل. قليل. كل واحد القراءة ديالو. كاين في البيع والشراء قليل، ما كاش قليل. كاين قانون، كاين قانون. ما كاش قليل، ما كاش نص ماتش تخدم ولا يتخدم 20 minutes، ما كاش 1 minute، ما كاش. كاين ممنوع الماتش يتنخدم، وانت انت tu veilles à ce que ما يكونوش les matchs مخدوم. انت مديور باش تحمي القانون وتحمي les clubs اللي يتخدموا ضدهم. ما كاش. انت مقبله قلت، تكلمت بلي certains arbitres وكذا. انا اليوم دوك نقول لك بلي المشكل ماهوش كانا في les arbitres. ماشي غير في les arbitres. ماهوش في les arbitres، non، c'est pas les arbitres. هذه وحده. زيد واش قال؟ انتوما قلتوا ممكن مئوية شويه. دوك تفهم مليح بعد. في ال dernier passage تاعو واش قال؟ قال لك c'est normal، سنة الحياة ولات في هذا الفساد كاين السنة، حاشا سنة الرسول صلى الله عليه وسلم وسنة الحياة. حنا سنة الحياة، حنا اللي نعتبروا روحنا مسلمين نسيو نتبعوا سنة الرسول صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم، صح. هكذا. صح. C'est normal، كاين اللي راهم يلعبوا على الطلعة، دوك هم الفوق هم يسكنوا في الديبلكس، في البالكونات العلالي، وكاين اللي يلعبوا على الحبطه. ممكن بصح اصحاب الوسط، اصحاب الوسط واش يديروا اصحاب الوسط؟ هو على حسابه قال كي يطلقوها. يطلقوها. واش يطلقوا؟ قال لك ما عندهمش objectif، يلعبوا normal. اي، واش يطلقوا؟ يطلقوا les matchs. وعلاش يطلق؟ كاين حباطيه يطلقوا les matchs؟ الله غير عيب، اقسم بالله، اقسم بالله، اقسم بالله غير عيب ك citoyen algérien نسمعوه ce genre de choses et aucune réaction de l'autorité. والله غير c'est عيب. وليت نحشم قدام certains، وليت نحشم لان نشوفوا هاد ماشي غير علي مالك. واش قال دوك بزاف. Aucune réaction. انا نقول لهم ودوكا في حقهم، انتم تدخلوا la presse تصوروا غير كي يوقفوا. قسما قسما اللي جابوه رجال رجال ونساء باش نعيشوا ما نعيشوش هذا الشيء. صح، بيع وشرات عليهم. انا ليا لو كان normalement ما يديروش قسما التماتيك، ما يديروش، خاطرش كي توقف وقفت الشهداء اللي ضحاو على هذه البلاد والمجاهدين الملاح اللي راهم مازالوا محيين ومجاهدات ان شاء الله، هذوك اللي راهم في الخفاء تاع الصح، راهم في الخفاء ساكتين وممكن يوجعهم قلبهم باش توقفوا امام النشيد الوطني ومن بعد تقولوا la presse و la faute تاعكم، la presse la faute ديالها. بعد تقولوا لهم ايا دوكا ما نسحقوكمش، جبناكم juste واش نحبوا حنا، توريونا بلي رانا تسالم، نح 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 نح، ومن بعد تيك النشيد، ومن بعد ايا روحوا خرجوا. La presse هنا قالنا elle ne prend pas ses responsabilités pour défendre les intérêts de ce beau pays. ما كاش. ولكن قول لهم عندكم الحق، زيدوا كملوا. La prochaine fois ما تزيدوش تسقيو لهم كاع، ابعثوا لهم برك كاسيطه بلي راهم واقفين ونتباساو ونتعانقوا ونتباساو وكاسيطه وتربحوا. Et c'est comme ça خويا. Et d'autres pays voisins راهم طالعين في ال sport، هم طالعين طالعين طالعين، وانت راك تقيس في ال foot، aucune réaction. Responsable يقول نسبه قليله، logiquement تبتم يسقيولو يسمعوها. شكون هاد النسبة قليله؟ تعطينا شكون نسبه قليله، قلتها. صح. Noël Le Graët داهم، جاب Coupe du monde يا ناس، Coupe d'Europe، finaliste واقيل Coupe d'Europe ولا مش نغلط، وداهم finale Coupe du monde وخسر مع الارجنتين اللي كانوا في القمه في les tirs au but، deuxième série. قال كلمة على انسان محترم اللي هو زيزو، جبدوا له كاع الكوارت وقالوا له نبق روح للدار، طير، ما تقعدش. يقول اسمع، imagine العكس، اي fédération، président ligue amateur تاع اي بلاد. في السينيغال اللي درنا عليهم، درناهم. كاع. مثال. اي بلاد، ماشي غير président ligue amateur، باش ما نقولوش غير على علي مالك. ها. انا والله ما انا يقعد لحد 200 ans، والله ما نومو ما والو، parce que انا نفهم حاجه، كل واحد عنده مسؤول حتى الاخراني، والاخراني كاين الرب اللي فوق الجميع. سبحانه، صح. فهمني؟ نعم. Imagine في اي بلاد، في السنغال، في la Mauritanie، alors l'Europe n'en parlons pas، l'Angleterre، l'Allemagne، la France ولا l'Espagne، l'Italie، يقولها اي président ولا اي président club يقول pareil، تتقلب الدنيا كاع، les médias، les réseaux sociaux ما يحبسوش، و l'autorité تم ت convoquer وتجي. لازم خويا تجوز انت كاع تخلص وتقولوا وين كاين هذا الشيء. بصح ما كاش. À partir du moment اللي ما كاش هذا الشيء يا سي رضوان، انا نقول له لعلي مالك رمضان كريم وبصحتك وانت وجماعه قاعدتك، وان شاء الله ما تزيدوا تقعدوا تدوموا، وان شاء الله تسقيو la presse تجي غير تصور كي تباساو وكي ديروا النشيد الوطني، و la presse تقولوا لها روحي لبرا. Alors la presse في العالم c'est une presse محترمه و elle doit faire son devoir et le devoir تاع la presse يقولوا non، ما نجيوش حنا باش نصوروكم ونروحوا كيما تحبوا انتم، c'est حنا.